سمالتو ايطاليا، nouvel arrivage plus la promotion تاعنا comme toujours et pour toujours. مرحبا بكم، plein de modèles، الله يبارك، دخلت السلعه، بضاعة شابه بزاف. بلازير كاين les doudounes، notre style gilet doudoune، تاني دخل veste imperméable. راه كاين تاني les vestes cachemire، راه كاين les vestes peau de chamois، veste classique، les liquettes robe بكل قوه، في القصار في الطوال. راه كاين les pulls oversize، تاني راه كاين تاني les capes، les robes cape. راه كاين تاني موديلات دخلوا جدد تاني في les cardigans. راه عندك les prix من 580، 480 الف حتى 380 mille. مرحبا بكم chez سمالتو ايطاليا و les prix تاعنا. راه عندك le choix في les prix وفي ال qualité في ال premier shop. مما يخص غدوه نحلو مور الجمعة من 4:30. اللي ما نجمت تجي كاع la semaine، خدامه كاع في السيمانه، رانا حالين مور الجمعة من 4:30 حتى 9:30. مرحبا بكم، partagez لنا هاد la vidéo le maximum، toujours ب la promotion في ال début de vidéo. سمالتو ايطاليا والبضاعه الانيقه. مرحبا بكم اللي جو تاني اليوم بكل قوة من كل انحاء الوطن، خاصة الجهة الغربيه، يعني تلمسان، مستغانم، زيد لها بالعباس. عجبتهم السلعة تاعنا toujours، قول لهم ça nous fait un très grand plaisir اللي خيرتو سمالتو ايطاليا. سمالتو ايطاليا، qualité et prix et معاملة شابه تاني، والحمد لله. ومرحبا بكم، كم في les prix تاعنا بلا ما ندوروا لكم كاع راه كاين في المحل تاعنا. عندك موديلات في القمه، les cardigans classe، les dames classe، سلعه premier choix تقعد كيما راهي، incroyable، introuvable، تلقوها عند سمالطو ايطاليا. دخل لكم ensemble تاني vrai مجهد، دوك نولوا له تاني. les robes cape تاني راهم حاضرين، les robes تاني ندو لكم directement في la promotion تاعنا. نفوتو لكم هاد les vestes classiques تاني، راه كاين veste peau de chamois في ال simple، في ال à carreaux. les pantalons تاني دخلوا كل قوة تاني، كارديغويات، عندك كاع le choix. ندوكم la promotion تاعنا، نبدو تاع 50 mille، هادو liquettes هادي تاع 280، 200، 250. سمالطو ايطاليا شحال دارها لكم هادي؟ 50 mille، prix incroyable mais vrai incroyable، ما كانش عند سمالطو ايطاليا. couleur ات تاعها كاع شابين، oversize، 50 mille، 50,000، تلبس 44، 46، 48، 50 حتى لل 52، 50,000 وبصحتك. نوريكم arrière تاعها تاني، راهي في البوردو، في ال orange، couleur ات كاع شابين. اما انا كاع حنا 100 50 mille. نوريكم bleu تاعها، هاي bleu تاعها شابه بزاف تاني. وريتكم كاع les couleurs تاعها وكاين كمية كي تجيو كاع تلبسوها. 50 mille. نروح لكم دروك تاع الترك، هادي اللي كانت شابه بزاف، دخلتها اليوم، les tailles 40، 42، 44، 46 maximum، motif ات كاع شابين. شحال درتها لكم هادي؟ 100,000، 100 mille. سمالطو ايطاليا، qualité et prix et solde عالمي et عنده le choix. ورانا حالين من 10 حتى ل9 تاع الليل. بضاعة loose، جبت لكم كاع السوام من 100 mille وطلع، ويقبل عليها بكل قوة والحمد لله. ورانا هنايا شوف هادو كاع تاع الترك درناهم لكم. هادو شحال؟ 100,000، 100 mille. هاد ال vert تاعها فوتناها، تلبس حتى ال 46، اللي تبغي تزيد شوية حتى ال 48. ها ولا كاع 100,000 هنا وتاع 50,000. ندخلوكم دروك في les jupes، ندوب les jupes toujours. لكم هذه jupe droite fort بزاف، هذه جاية classe simple. les tailles تاعها 44، 46، 48، 50، 52. جات في ال noir، ها ولا ال bleu nuit تاعها. مش عارف الا les couleurs راهم يبانو، la lumière يضرب noir، bleu nuit، 280. نروح لكم هذه تاع الترك، جاية simple، les tailles 40، 42، 44، 46. هذا ال noir تاعها، ها ولا في ال mauve، ال fond toujours بال noir. ها la couleur الثالثة تاعها في ال vert، جاية simple، درت 150. نروح لكم هذا الموديل، هذه جاية حلوة ديالك. les tailles هذه فيها 40، 42، 44، 46، 48، 50. هذا في الباش، فيها ال marron chocolat، فيها couleur ات كاع شابين. ولا في bleu ciel، bleu roi، فيها bleu nuit، vert روطانا، vert militaire. شا تاني couleur؟ هاي الموطارد، عندك كاع شوفها فيها، جاية simple شابه، درت 150. نروح لكم تاع الدان، تاع الدان راه فيها في ال marron chocolat، راه فيها في ال noir بزاف هذه. زيد لها الباش تاعها. les tailles 44، 46، 48، 50، 52، trois couleurs، 280. نروح لكم هذه à carreaux. هذه فيها سبعة تاع les couleurs. هذه les tailles تاعها من 44 54، يعني 44، 46، 48، 50، 52، 54. à carreaux تلقوها حصريا عندي، ما كاش هذه تاع هاكو هاك. فيها couleur ات كاع شابين في ال vert، في ال mauve، gris souris، gris clair، marron، couleur ات كاع تلقاهم هنا. noir تاني، وراه فيها تاني في ال beige couleur ات. دوك تجو تلقوا سبعة تاع les couleurs فيها. هذه 280 الف، 280 mille. سلام، لاباس؟ لا حفظك عندي، حفظك صحيح. les jupes كملنا معاهم، ندخلكم دروك في les pantalons. هاكم pantalon classique تاعنا هذا ال simple élastique. خويا في ال live تقول les tailles 40، 44، 46، كي نجو c'est pas standard. oui madame، كي نقول لك 40، 44، 46، عندنا standard من 40، 46، عندنا standard 48، 46، 52، عندنا standard 50، 54، c'est-à-dire chaque modèle وشحال يلبس. كيما دروك بديت ب les cas تاع ترك، كي نقول لك standard انا كن lancer هم 40، 42، 44، 46، على بالي جاية standard ما تفوتش 46. راني نتعامل هكا، راني في شحال من عام. مرحبا بك مدام. مهم كلاسيك هذا، les tailles تاعه 44، 46، 48، 50، 52، في الباج فيه noir، جاي الاستيك شباب بزاف، اولا bleu nuit، فيه bleu ciel تاعه تاني شباب الاستيك تاع les dames. le goût تاعهم راه عند سمالطو ايطالي والحمد لله. ومرحبا بكم. دار 250 هذا، روح لكم هذا stock limité، 44، 46، 48، جاي في ال carré شباب بزاف، les boutons، شوف les poches تاعه كي داير. في الباج راه كاين، في ال bleu nuit راه كاين، في ال gris ثاني فيه couleur ات شابين يعني، ولا في الروج وفيه noir. هذا stock limité، من بعد ندخل لكم منه 250. روحوا لكم دروك هذا جاي décontracté، هذا جاي مسليمي من تحت، جاي الاستيك هنا، c'est-à-dire اللي تلبس شوية ناقصه من 40، تلبس 44، تدي de préférence 46 ولا 42، c'est-à-dire تزيد هنا في les tailles وتنقص كيما تبغي. contracté جاي cool تاع les dames النوشات direct، وراه اقبال عليه بكل قوه. هذا عندك كي داير، الله يبارك، حلوة مسليمي. couleur ات عندك ثمانية تاع les couleurs، saumon راه فيه، في ال rose فيه، bleu ciel راه فيه، زوج les couleurs تاع ال vert فيه، البوردو فيه، ال marron تاعها. ولا كي تجو découvrir وهم déjà راكم تدو منها غاية. 280 الف، 280 mille، 42 حتى ل 50. peau de chamois هذا petit carreaux، هذا فيه من 44 52، petit carreaux هنا يتبدلوا. ها ولا في ال mauve couleur الاولى، ها ولا في البوردو شباب بزاف هذا، زيد لها ها ولا في ال bleu، les carreaux تاعه جايين قصار. هذا دار 280 الف، 280 mille. toujours ب les pantalons غادي نروحو دروك تاع 380 mille. partagez لنا هاد الفيديو ال maximum. مرحبا بكم. نروح لكم هذا جاي fermage direct عندك، الله يبارك، les carreaux تاعه لكم حبه، toujours هنا الاستيك مسليمي، les tailles 42، 44، 46، 48، 50، 52. هذا ال marron تاعه، اولا في ال vert، bleu تاعه شباب بزاف، اولا ال gris تاعه. هذا من 42 52، tissu flanelle 380. هذا غير كيفاه فلانيل في ال simple، toujours هنا الاستيك مسليمي، من 42 52، راه فيه في l'aubergine، راه فيه في ال bleu nuit، marron chocolat، راه فيه في ال gris، اولا ال noir تاعه جاي في ال simple شباب بزاف. واه تيما بوي، جيت عندك على les liquettes، قلت كاين les liquettes، كي جيت تقول لي standard. مرحبا بك اختي. هذا 2000، 3800 les pantalons. c'est bon، كملنا معاهم، ندخل لكم دروك في الموديلات تاعنا في les pulls، jupe، pantalon كملنا معاه. ندخل لكم هاد البلازر دخل جديد شباب بزاف تاع ترك، اناقة عندك كي داير، الله يبارك، les tailles 42، 44، 46، 48 maximum. اولا في الباج داير هنا les poches تاعه، les boutons، اناقة direct، طويل تاع les dames، سمالطو ايطاليا والسلعه المجهده. عندك ال gris تاعه فيه trois couleurs، هذا عندك noir تاعه، قلنا من 42 حتى 48، دار 480 الف، 4800. راح لكم هاد كارديكو شباب بزاف هذا في ال à carreaux، هذا فيه من 40 50، يعني 40، 42، 44، 46، 48، 50. عندك bouton هنايا، blazer cardigan، عندك les carreaux كي داير، الله يبارك، classe، كون noir، في ال marron وفي ال gris. هذا شحال دار؟ 580 الف، لا 4800، 480. نوريكم هذا جاي في ال simple، باقي زوج حبات، 44، 46، 48، 4800، 480 الف. راح لكم هذا super grande taille تاع les boutons. شوف le dos تاعه كي داير، les boutons. يلبس من 50 56، يعني صحابات 50، 52، 54، 56. هذا كي في اللبسه تاعه اناقة directe. هذا الباج اللي وريناه هو ال noir تاعه، بقاش déjà منه داوه كاع. سلعة تاع سمالطو ايطاليا، c'est du luxe tout simplement. عندك ال marron تاعه. نزيدوكم فيروطانا، ها ولا الفيروطانا 50 56 دار 580 الف، 5800. Un autre style de cardigan، هذا راه باقي جوج حبات، جاي standard، يلبس 48 50، beige بال noir. ها ولا ال noir تاعه بالبيج، 480 الف. نوريكم هذا جاي simple، 44، 46، 48، ولا في ال marron ولا في ال vert روطانا. السومه تاعه شحال دار هذا؟ 580 الف. Un autre style، هذا جاي style blazer، trois boutons وال fond داخل يتبدل، اناقة directe. فيه من 40 طلع حتى ل 50، فيه small، medium، L، XL. Small، medium تاعه 40، 42، 46. ال XL تاعه 48، 50، 52. ال couleur الاولى، شوف ال noir، ال fond تاعه في ال blanc. عندك هنا في ال marron، ال fond تاعه بال noir. عندك هنا في ال vert، ال fond تاعه بال noir داخل يتبدل. عندك هنا ال gris بال noir. ونزيد نكمل لكم، ها ولا ال noir بال marron، couleur ات كاع شابين. الثمن تاعه دار 480 الف، 4800. نروح لكم un autre style cardigan، toujours à carreaux، 40، 42، 44، 46، 48، 50. ولا في ال vert تاعه، ها ولا ال gris تاعه، ها ولا في ال marron. الثمن تاعه شحال دار هذا؟ 480. راح لكم هذا جاي chauve-souris، عندك قده الله يبارك français. عندك ال poche تاعه هنايا في ال noir، 48، 50، 52، 54. Noir فيه ال gris، ال gris تاعه شباب بزاف. زيد له ال vert. الثمن تاعه شحال دار هذا؟ دار 480 الف، 48، 50، 52، 4800. راح لكم هذا جاي sport، fermeture، les poches تاعه. Les tailles تاعه هذا فيه من 40 حتى ل 50. La couleur الاولى في ال rose اولا ال vert تاعه، premier choix direct، اولا في ال noir اولا في الباش تاعه، 580 الف. Un autre style في ال à carreaux، جاي à carreaux، les manches تاعه جايين simple. عندك toujours S، M، L، XL من 40 50. Couleur الاولى marron بال noir اولا ال gris بال noir، وهنا noir بال blanc. شوفوا les manches تاعه تاني. كمل لكم هاد couleur تاعه، هادي شابه بزاف. ايا في ال vert قلنا من 40 50، شحال دار؟ 480 الف. Un autre style، شو كيجي داير هذا؟ اناقة directe. هذا taille unique، هذا 46 52. Première couleur كان في ال noir بال marron، هو ال gris تاعه بال noir، زيد له الباج تاعه بال noir. كملوا لكم quatrième couleur تاعه، هاي في ال vert بال noir. شحال دار؟ 480 الف. نروح لكم هذا لازر، هذا caniche carreaux، هذا حلوة ديالك. عندك الله يبارك les tailles، هذا فيه 40، 42، 44، 46، pour puisque 48 maximum. Gris تاعه اولا في الباج، هذا مبقاش داوه كاع. عندك ال rouge brique تاعه، les carreaux جايين شابين، هما marron، rouge brique، beige وال gris، 480 الف. روح لكم هذا blazer boutonné هنايا، Sweet Lady، le dos تاع عندك classe، taille unique، 44 طلع حتى 52 في ال gris ولا في ال marron تاعه. زيد له ال vert اولا noir تاعه شباب بزاف، في بال marron بال gris. قلنا 44 طلع حتى 52، 480. هذا un autre style في ال à carreaux بالقلمونه، 42، 44، 46، 48، 50، 52. في ال bleu اولا في ال rouge brique تاعه، carreaux ات شابين، اولا في ال marron اولا في ال vert. هذا شحال دار؟ 480 الف، 4800. Toujours ب les cardigans، نكمل هاد le modèle à carreaux. هذا شو كيجي داير؟ Les carreaux تاعه، les manches يتبدلوا، اولا في ال beige بال noir، noir بال marron، ولا noir بال gris. شحال الثمن تاعه؟ 480. نوريكم هاد le modèle باقي غير في هاد la couleur، في ال vert روطانا، taille unique، 48، 50، 52، 54، 580 الف، 5800. Toujours ب les cardigans، نروح لكم هاد le modèle جاي taille unique، 44، 46، اولا في ال vert، 480. نروح لكم هذا جاي الله يبارك، عندك tissu في ال premier choix. هذا جاي taille unique، يلبس 48، 50، 52، في ال rouge brique، وراه كاين في ال vert، بقاش منه بزاف بالقلمونه تاعه، 480 الف، 4800. محلكم فيستا كلاسيك دروك، هذه super grande taille، 50، 52، 54، 56. ولا في ال bleu تاعها، ها ولا noir تاعها حتى لل 56، دارت 380 الف. peau de chamois هذه جاية في ال simple، 40، 40، 50، 52، 54، 56. هاي لا في ال simple في ال noir دارت 480. راح لكم موديل كيفها في الاكارو، peau de chamois في الاكارو، 44، 46، 40، لا، 50، 52، 54، 56. les carreaux هنا يتبدلوا، اولا هنا في البوردو، اولا في ال vert، اولا في ال marron. 580 الف، 50 حتى 56. نروح لكم هاد l'ensemble دخلناه جديد تاع الترك، اناقة directe. هذا عندك كي داير، الله يبارك. نبقى نوروه هذا بالتدقيق اش كيجي داير هنايا. فيه les tailles هذا 44، 46، 48، 50، 52. جاي في ال simple، les manches تاعه عندك تحت بال bande تاعه، جاي اناقة directe في ال simple، شباب بزاف. بونطالون تاعه في ال large original دار 680 الف. ها هو ال bleu تاعه ثاني، دورو ال bleu، زيدوا له ال noir. ال noir تاعه اناقة directe، جاي في ال simple، bande تحت وفي ال col. ال noir تاعه ها هو في ال bleu nuit تاعه. قلنا هذا 44 حتى 52، دار 6800، premier choix direct. Toujours ب les cardigans، live مطول مجهد، بارطاجوه le maximum. هذا كاين منه زياده. نوريكم هاد le modèle Louis Vuitton، هذا normalement هذا شباب بزاف، 44، 46، 48، 50، 52. Les manches تاعه هذا جاي في ال marron اولا في ال noir تاعه اولا في ال vert تاعه، 480 الف، 4800. Un autre style جاي في ال simple، ال bande هكا في اليد. Toujours هذا فيه من 40 حتى لل 50. هذا noir تاعه بالقرمونه، ولا في ال vert ولا في ال marron. شحال دار السومه تاعه؟ هذا دار 480 الف. Un autre style imprimé toujours، وفي les manches toujours تاني. هذا راه فيه في ال marron وفيه noir تاني وفيه ال vert، 44، 52، 480. هذا تاع la fourrure veste، زوج ثلاث حبات توالا، راه كاينه في ال marron وكاين زوج حبات marron، حبه في الموطارد، 42، 44، 46، 480 الف. نروح لكم هاد la veste fermeture، هذه شابه بزاف. La fermeture راه فيها في ال gris، راه فيها في ال marron، وراه فيها في ال vert. هذه 46، 52، 480 الف، 4800. الفيستا هذه تاع الترك تاني، راه فيها les couleurs في ال vert، راه كان فيها في ال noir، وراه فيها في ال marron تاني. هذه دارت 250 mille. راح لكم peau de chamois، هذه اناقة ب les boutons طويله. هذه في اللبسه تاعها سينما، تلبس 42، 44، 46، 48. فيها كولرات كاع شابين، هذا bleu nuit، chocolat، فيها في ال rose، ال gris، فيها في ال vert، فيها في الكروفات، وفيها البوردو. دارت 380 mille. روح لكم gilet هذا doudoune في premier choix، double face، هذا من 44، 52. C'est-à-dire la couleur الاولى هاي في ال marron بال beige، هاي la couleur الزوجة هاي في ال beige fond داخل بال marron، couleur الثالثة هاي في ال noir vert militaire. هذه فرماج ما بقاش منها بزاف، 780 الف. كارديغون هذا اللي نوري فيه الفوق يديروا كاع 380 mille. لبسوا 44، 46، 48، 50، 52. جايين في ال simple، كاين جاي ب les boutons هكا، ها في ال rose، في ال marron، في ال gris، 380. تاع الكروشي هذا ثاني 46، 48، 50، 52، او لا في ال vert او في ال rouge brique او في ال noir، 380 mille. Maximum تاع هذا 48، 50. نروح لكم les trenchs هادو في ال grande taille. هادي spéciale grande taille، تلبس 48، 50، 52. راه فيها في ال marron، راه فيها في ال noir، راه فيها في ال bleu nuit، راه فيها في ال gris. هادي دارت 380 mille. غنوريكم imperméable، هادي جاية في ال simple، اللي جبنا منها quantité العام اللي فات، ديتو منها بزاف. هادي بالقرمونه جاية simple تاع وقتها، دروك راهي كاينه غير في ال noir، من 42، 52، 380 mille. Cardigan هذا راه باقي في ال gris او في ال marron، 46، 48، 50، 52. شحال الثمن تاعه؟ 380 mille. Live مطول، سلعه مجهده، بارطاجوها. ورانا حالين من 10 حتى 9 تاع الليل pour chaque vendredi، كل جمعه. اللي راهي تسمع فيها دروك راهي خدامه كاع السيمانه، كل جمعه رانا حالين من 4:30 حتى ل 9:30، ومرحبا بك. هاد la robe fromage directe qualité في ال premier choix، راه فيها كولارات شابين، هيا في ال vert، هاي في ال marron، في الباج، في l'aubergine، فيها bleu nuit و noir. دار 380 mille، 380 الف. روح لكم هاد l'ensemble. موديلات كاع في القمه. وبارطاجوا لنا هاد la vidéo le maximum. كون نكمل هنا غادي نجيب 3 سوايع، كملكم غير هكا. عندك هذا تاع deux pièces 4800، les couleurs تاعه 44، 46، 48، 50، 52. هنا ال fond داخل يتبدل، ولا في ال noir بال gris، او في ال rose، او لا في ال vert ثاني. هذا 480 l'ensemble. روبا هذه français 48، 50، 52، 54، في ال marron، في ال noir، او لا في ال gris. شحال دارت السومه هذه؟ 480 الف. روح لكم هذه في ال à carreaux boutonné، جاية كاع طويله، اناقة directe، جاية standard، تلبس 44، 46، 48، 50، كولرات كاع شابين. درت 300، 380 الف. انا جاية كاع طويلة boutonné، تاع 380 mille، les carreaux كاع شابين. شوفوا 380 الف. روح لكم هذا الحجاب fermeture، هذا فيه من 46، 52، فيه في ال noir، هذاك ال gris تاعه، في الموف. سمحوا لنا راه كاين بزاف قش هنايا، راني نفوت بالفيديو ان شاء الله برك راني نوريكم غاية. ولا في ال vert، couleur كاع شابين، 350 mille، حجاب شباب بزاف. ندخلوكم دروك، قبل هذا نفوتوكم les pantalons jean، نسيناهم كاع. pantalon jean راه فيه من 38، 48، يعني 38 تاعه tellement جاي français شباب. 38 تاعه يلبس 38، 40، 42، ça y est، اولا في ال clair اولا في ال bleu jean تاعه. دار 280 الف premier choix. نزيدوكم ال gris تاعه français، نزيدوكم noir تاعه غير fermage direct. هذا تكامل يدو منه كالحلوى، كولارات كاع شابين، 38، 48 ولباس. دار 280 الف، 280 mille. غادي نروح لكم دروك jeans، jeans les couleurs راه كاين في ال vert militaire، راه كاين في ال bleu nuit، وفي ال gris. شو ولا les tailles تاعهم يديباسوش 44، 40، 44، اولا ال gris تاعه، نقولوا حتى ال 46، les couleurs فيهم حتى 46. شو ولا ال noir دخلناه جديد، ها هو ال jeans noir، كان طالب عليه بزاف، من 40 حتى ل 50. كاين كمية تاعه، داير 230 الف، 230 mille. راح les pulls هادو تاع 100 دينار دروك، راه كاين في الراتكو وراه كاين في ال V. شوف les couleurs تاعه français شباب بزاف، يلبس من 40 حتى ل 48، وكولارات اختاري على روحك هم ولا كاع هنايا les couleurs. وكاين كمية l'aubergine، في ال vert militaire، vert bouteille، ها كاين saumon، gris، gris clair، noir، هم ولا كاع couleur. در 100,000 français وشباب بزاف، ام يدو منها غاية. ندخلوكم في les quatre robes، عبارك راه كاين سلعه بزاف، بديت نعيا بصح معليش. المهم les clients تاعي يعرفوا شا كاين ومرحبا بكم. les quatre robes هذه في ال simple، في ال V 44، 46، 48، تيما بوغ كيسموها بوغراسة. justement يا جيت عندك la liquette، قلت كاين les tailles، كي جيت قلت لي standard. فهمتك مدام كيسموك تيما بوغ، فهمتك الاولى، فهمتك كل شيء. les quatre robes 44، 46، 48 maximum. هذه في ال V هذه 48 تحبس، في المو، في ال noir، gauloise، pistache وال beige، 380 mille. روح لكم هذه HL، هذه français، هادو c'est des marques خدموهم مع سمالطو ايطاليا، français شابه بزاف، من 48، 54، هي في الموف. نوريكم بالتدقيق كلشي كاع كاين، سلعه كاع شابه، اقبال عليها الله يبارك، جاية حلوه. درتها لكم 380 mille وزايده ب 40 mille، ما بغيتش نزيد، تلقوها ailleurs plus c'est sûr. روح لكم هذا ال V، هذا جاي coffret direct، 44، 46، 48، 50، 52، فيشيا، ولا في ال noir تاعه، ولا في ال gris، في ال beige، pistache، blanc cassé، 380 الف. les BL هادو تاني شابين، de préférence من 44 ما تفوتوا لهمش هادو 50 باش يبانوا غاية، parce que جايين هنا les côtés هنا لاستيك هنا، ما تجيش فوق 50. imprimé كاع شباب، ولا في ال gris، ولا في الروج، فيها vert militaire، فيها noir، فيها ال marron، فيها saumon، وفيها ال gris، 380 mille. راح لكم هادي جاية plissée 44، 46، 48، 50، 52. les couleurs تاعها كاين موديل كولارات اللي كملوا، هي الباش، هي بوردو، في ال vert، noir، gauloise، 380 à carreaux. هادي ما بقاش منها بزاف، 44، 46، 48، 50. تشوفوا les couleurs تاعها شحال دارت هادي. petit carreau هنا في ال marron، هنا في ال noir، carreaux كبار هنا، petit carreau في ال noir، وهنا بالموطارد، وهنا بال noir، 380. هادي 52، 54 direct، ولا في الباج ولا في ال gris تاعها. هذا جاي super grande taille، 380. هادي ما تفوتش 46، جاية moulante من 40، 46. كولارات تاعها ولا في ال vert، في ال rose، في ال noir، في ال marron. ال gris دارت 380. هذه les quatre robes foncées، les 48 50، les couleurs اللي راهم باقيين، ولا في الباج ولا في ال militaire ولا في ال marron. نروح لكم هذا الموديل، هذا قتله direct، هذا كان يطيحوا عليه direct. هذا من 52 حتى 54. Siamo، mi chiamo Corina Berci، italiana، italiana، no، esattamente. بعد غادي نلها لك انتيا. voilà ال marron تاعه 48 50 52 54. شحال الثمن تاعه هذا؟ 380. نروح لكم هذا le modèle، هذا دار 4800. هذا جاي حرير direct، الله يبارك. كم تعرفوا السلعة تاعنا ب les poches هنا تحت. 48 50 52 54، blanc cassé ولا في ال noir، في ال gris، pistache، marron، دار 480 الف. روح لكم les quatre robes un autre style، شو كي تجي l'imprimé هنا في les côtés. 48 50 52، في ال gris اولا في ال marron، pistache و noir، 380 mille. روح لكم les quatre robes un autre style، جاية بالشال. هذه style 40 42 44 46، في ال bleu اولا في ال vert روطانا ولا في ال bleu ciel، marron تاعها شابه، عندك 380 الف. روح لكم هذه cape robe détachable تاع الترك premier choix، حصريا عند سمالطو ايطاليا. ايلا في الموطار تاعها، ايلا في ال vert، ايلا في ال noir. هذه من 46 حتى 52 ولا حتى 54 ولا باقيين لا بالك 46 48 50، parce que داوها كاع. la robe lycra في ال premier choix وال cape détachable 580 الف، 590 الف. هاد la robe moulante maximum 46، couleur تاعها 450 الف، 4500. جربوا الموديلات تاعنا، بارطاجوا لنا هاد الفيديو، live مطول توضيحي، راني نقول كل حاجة بالسومه تاعها، بكل شيء. راح لكم هاد اللي تاع الطرق دخلت جديده، جبت لكم كل شيء، موديلات كاع شابين تاع الترك، تاع اسبانيا، تاع الطليان، كل شيء حاضر. هادي من 44 54، وريت لكم ال vert. هادي في ال premier choix تاع الترك، في ال bleu باش نزيدو لها ال marron. ياك عندك brodé كي شباب، جاي style تاع les dames. راني مقلشكم، راني جاي لكم سلعه مجهده direct. عندك الروج تاعها، الله يبارك، الثمن تاعها 380 mille. راح لكم هاد الكاشمير سقل، هاد الكاشمير كي داير، هذا تاع grande taille direct، 48 50 52، جا في ال gris. ها voilà couleur هادي طابة يعيطولها. زيد له الباج تاعه، شنو نزيدو له؟ ال noir تاعه. هذا تاع ال grande taille، هذا ماشي تاع petite taille، هذا من 48 52. شحال دار هذا؟ شحال؟ 380 الف. هذا ما كان رايكم هاد الحلوة اللي دخلت اليوم في الجيري، هذه غير حطيتها داو منها direct، الله يبارك. les tailles تاعها هذه فيها 44 46 48 maximum 50. double face هذه في ال beige بال noir، اولا ال noir تاعها وروه دخل بال marron. هذه في اللبسه تاعها اناقة ديالك. و troisième couleur تاعها هي بال marron بال beige، ال fond داخل، درت 680 الف، 6800. كارديغون هذا تاع الكروشي 380 mille، ولا في ال marron ولا في ال noir ولا في ال gris. روح لكم دروك les quatre robes، 48 50 52 54، في الباج ولا في ال vert تاعها ولا في ال marron وال saumon، 380. هنا ال gris تاعها شابه في ال premier choix. روح لكم هذا جاي فرماج، نوريكم في ال blanc تاعه اناقة direct. عندك شو la qualité في ال premier choix. جبت لكم سلعه مدروسه، toujours نقول لكم سمالتو ايطاليا ما يجيبش سلعه غير هكا عشوائيا، c'est-à-dire يدرس السلعة قبل ما يجيبها. مرحبا بكم. عندك ال marron تاعه، الله يبارك، عندك في ال rose تاعه، couleur ات كاع حلويات، وجاي standard من 40 maximum 48. vert تاعه تاني شباب، 380 الف. هذا في بالشال في ال premier choix français، هذا اناقة direct، 48 50 52 54، في الباج ولا في ال gris ولا في ال rose و noir، 380. هذا ال clair تاعه، هذا un autre style toujours بال châle، 48 50 52 54، في الباج او في ال noir تاعه ولا في ال rose وفي ال vert، 380 mille. الموديل هذا كيف كيف، tous les couleurs تاعه 3800. هذا جايب les boutons هنا تاني، اولا في الباج اولا في ال noir تاعه. وينكم هذا في ال blanc، un autre style، le dos تاعه ب les boutons. تلقوا les couleurs تاعه مخلطين كاع هنا في ال marron، في الباج اولا ال noir تاعه ثاني. عندك كاع le choix في les pulls. مرحبا بكم chez سمالطو ايطالي. نوريكم هاد le modèle، هذا بقى جوج حبات. هذا جاي في ال simple، شوف تحت كي يجي داير، هذا اناقة direct، 380 mille. عندك ال blanc تاعه ثاني. ما بقاش منه. راح لكم دروك الموديلات هادو القصار اللي راهم باقيين هنايا. راح لكم هذا تاع البابيون، هذا تاع البابيون في le dos 44، 46، 48، 50، 52، ولا في ال blanc cassé ولا في ال marron او ولا في ال noir 380. هذا chauve-souris 48، 50، 52، 54، ولا في ال noir ولا في ال gris ولا في ال bleu gauloise 380 mille. هاد le style تاني كيف كيف 48، 50، 52، 54. تشوف les couleurs تاعه، هي اناقة في القصير 380 mille. هذا جاي style col roulé، les manches تاعه شو كيجي دايرين، couleur ات كاع شابين 48، 52، ولا في ال gris، في ال marron، في ال rose، ال vert 380 mille. هذا جاي espagnol 40، 42، 44، 46، 48. هذا اناقة direct، عندك qualité premier choix. هذا راه فيه في ال vert ولا في ال marron ولا في ال bleu، couleur ات كاع شابين 380 mille. نوريكم هاد le modèle، فيها باقي فيه deux couleurs français 48، 52، باقي هاد la couleur ولا ال vert تاعه 3800. نكملكم فيديو بهاد ال arrière شباب بزاف 48، 50، 52، ولا في ال vert بال marron او ال marron بال gris او ال rose تاعه بال gris. شحال دار؟ 380 mille، 380 الف. normalement رانا فوتنا كلشي. مرحبا بكم chez سمالطو ايطاليا، qualité et prix. ورانا حالين toujours من 10 حتى 9:30، و chaque vendredi كل جمعه كيما غدوه الجمعة رانا حالين من 4:30 حتى ل 8:30. ايوا مرحبا بكم، ايوا partagez لنا هذا الفيديو، ايوا تصبحون على خير.